السلام عليكم خاوتي، كيف راكم؟ ان شاء الله ما طولتش عليكم. محمد ابراهيمي toujours. اليوم رانا في السطاد تاع 206 وين تربيت، اللي وين اكتشفت باللي عندي موهبة، mais malheureusement البلاد وراكم تعرفوا ما كان نحكي على la situation. هنا كنت نلعب البارو، نحكي لكم على les options وكذا ومن ومن هي، غير ما كان لا نحكيها لكم في la vidéo هذه، هيا تجوا معايا. يا ماشي بالعاني الهوى والغرام هو اللي داني، مولع بالخلوي وزهري مجاني، خاف من القريب اكثر من البراني. يا جيب الحواني. السلام عليكم، يوسع اخويا يوسف، اوب اوب اوب، كيف شحال راك شباب يا حبيبي. الله يا يوسف غير يعجب بزاف بزاف. المهم affaire شخشوخه من الاخر، affaire شخشوخه اليوم تتشخشخو. السلام عليكم خوتي. يا خويا الغاشي راه ينتظر باحر من الجمر. يا والشخشوخه والمهراس هذا راك ما تقدرش تقاومه. على بالك الشخشوخه، على بالك المهراس تعود تاكل فيه قد ما تعمق تلتهب اكثر، راك فاهم؟ هذاك هو السر نتاعو، هذاك هو السر. اصحابنا في الغيبية راهم هنايا جاو قال لك من Paris on demande direct مهراس. واش mon frère comment تعرفوا؟ مانيش من هنا، انا مانيش من هنا. معليش معليش، مانيش من هنا، مانيش من هنا. يما ربي على بالك والله غايب. وانت حبيبي وجني وش هي دعوتك انت؟ هو ولدي. قول هو ولدي قال لك هذه هكذا. الحمد لله والله غادي. شنو راك تعرف والله؟ ايه مليحة مليحة. ولي لازم salami، لازم تزيد له يزولوها كيما نقولوا البارود. ايه البارود salami حاجة حارة. على بالكم déjà اسمع عندكم عرس انا ولا؟ عرسنا والو، حنا déjà انا كاين عرس، عندك عرس. ما لا نقول لك حاجة ولا نقول لك والله انا دائما داير عرس لروحي وحدي. هيا شوف شوف مهراس déjà مهراس جاك البركان، جاك شغل بركان، راك فاهم؟ جاك البركان شي هو مقلب باش تفهم باللي البنه راها كاملة لتحت. صح هذه le goût تاعو راه جاي لتحت، راكم فاهمين ولا؟ صح. لا بنا لا بنا. الله يبارك. شوف شوف نقول لك حاجة، انا نسيكم في الغربة ان شاء الله، بربي ان شاء الله نسيكم في الغربة، ندير لكم كذا المهراس شخشوخه نخلوكم تحسوا بريحه البلاد. واش شوف شوف البن كي راه يعقب على القرجومه، شوف شوف القرجومه شوف كي راه راها تقرقر، راها تقرقر. بصحتك بصحتك بصحتك. شو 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 لا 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 لا. البنة البنة. اخ اخ اخ. بصحتك بصحتك عمي بصحتك. يا ودي مربى بحبيبي هذا. merci merci. خويا شوش داروا لها مسكينه، شوف حفروها والله غير حفروها. شوف بقايا، شوف ومازال راه يا ارق يا خويا يا خويا. غلطة هذا خويا راه compresseur compresseur والله غير compresseur يا حبيبي. اروح نقول لك اروح. يا رجعت ليك منه. يا ودي هي déjà هي. شو كي راها تتزلزل، دارها تتزلجج، فاهم شنو هي تتزلجج؟ شغل تتلقلق. شفت فيها؟ فهمني ولا؟ شوف شوف شوف. voilà، لازم يكون يعرف la recette، ونبطو الناس هذوك اللي راهم يشوفوا فينا لازم يعرفوا la recette وكذا ومنها هكذا. حبيبي، السلام عليكم خاوتي، كيما راكم تشوفوا حنا رانا دخلنا الكوزينه، غرفة العمليات راها قايمه، السيد déjà السيد راه مش لاتي. ça va حبيبي؟ يلا واش راك دير؟ نبداو بالمراس. ايه. نبداو بالكزبر، نديرو الثوم. ايه. نهرسو هكذا. كيف تهرسو هكذا ولا؟ نهرسو هكذا حتى ينهرس. تسمى شوف، تبدا بالثوم وزيد. والكزبر. والفلفل. والفلفل، ايوا، وتبقى تهرس. سما هذه الحاجة المبدئية اللي تبدا بها. ايوا، سما راه اللب تاع المهرس راه فيه هذه العفسه. فيها هذه، يعطيك الصحه. باش كطيب كسره، نديرو كسره. نهرسوها مليح تتهرس. نديرو الفلفل هذا. اي، الفلفل. والكزبر ثاني نزيدو نديرو. يبدو لذيذ. والكزبر ثاني نديرو. ايه. الملح. والملح، ايه. نزيدو نهرسوها مليح مليح. تتهرس bien، نديرو طماطيش. وديروا الطماطيش هنا تغلي. hop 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 hop، راكم تشوفوا فيها ولا؟ شكي راه زعما راك شغل تعيط انا نطيبو، رانا نطيبو. ربي يعاونكم احبابي، ربي يرزقكم وربي يعطيكم ما تمناو. راكم تمدونا في واحد المهرات، وصاحبنا راه بزاف يضحك، راكم تشوفوا فيه راه جاعر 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 تاع الشخشوخه والمهرات. voilà، هذه هي خيمة بن زيكومة، تبعوني. أوتي راني مديكم لواحد الشارع اللي يسموه شارع الظهرة، معروف بشارع الشوارع بزاف. اوب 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 اوب، هذا واشي هذا؟ هذا من الله، هذيك الريحة الزينه. فاخين الحالة. الله يبارك، الله يبارك. مرقاز ولا؟ شنيقر هذا، شنيقر هذا. هذا كيقولوا له شنيقر، تسمى كي تاكلو تولي مشنقر. فيك هذا راه صحة. شتو ولا؟ الله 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 يبارك. الله، هذيك الريحة الزينه. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. واش ديروا واحدة ولا بزاف؟ واش رانا عقابها كيف؟ يا خويا يا خويا، اسمع يا خويا، يا خويا، تقول رانا في لندن، راه الضباب، راه الضباب داير حاله تحتك في العمل. الريحة الزينه. راكم تشوفوا في الشوا كيف راه يتشوشش والله. يا خويا يا خويا، هذا كباب ولا؟ هذا كباب والملفوف، والله قال لها مسكته. كيفاش راك تخدم فيها؟ هذا والله غير فيه فنية كبيرة هذا. ما كاينش منها. والله هذا راه ماكله وبنه وسومه، الله يبارك، ثلاث والله صح. تاكل بزاف وتسلك شوية. الله يبارك. اشروا عليا بابا. حط الله بالحاج معاك، حط الله بيه. الله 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 الله، ديك الريحة زينة. يا ودي normalement هذا، اسمع، هذا الدخان هذا normalement راك تزيد انتيري عليه. ديك هذا راه والله العظيم normalement الطرف تاع الشوا والدخان تاعو والبنه هذا راك تزيد. قول هذه كبده والله. هذه كبده، كبده ومعها القلب، ها وراه مسميها. هذا القلب. يا بالعكس. وهذا الكبده. كي راهي برية. قال لك وين تروح الكبده؟ يا وراك يتبع القلب. يا وراك راهي برية. هم ساميين بعضهم ساميين. الله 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 الله. اسمع، déjà راك مسميها المهم ياسر ياسر. احلى وامتع. ياسر ياسر. انا امير. احلى وامتع واشحى. الله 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 الله. انت تاكل في الشواء. والله ريق ريق. هاك هاني جاي هاني جاي. الله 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 الله. عمي ça va ولا؟ يا خويا يا خويا، واش اليوم انا الحيمه اليوم وشويوه وكذا ومرقاز وكذا. ها يا خويا، ريق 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 الحبيب ريق. قول لهم الهريسه وسخنهم. وهاتم لي هنا، هاتم لي هنا برك. ورا خبز. ها بالداخل، ها بالداخل خدم لها. اجل استعجل ادنى، المهم شبعت ولا صحتك خويا عوينه. خوتي المرقاز هنايا تاع الظهره، اقسم لكم بالله العظيم غير مش normal. راكم تشوفوا في الشارع هذا اللي منا شوا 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 ويلي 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 باني داني ماري داني غادي نادي دادي نادي او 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 بوركينا فاسو ماليتانو لا سيداتري.